Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mes apprentissages de français de la sixième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui, nous avons une évaluation et consolidation de l'unité didactique numéro 3 dans la page 102. Donc on passe à la page 102. Donc dans cette page, nous avons une évaluation de la communication et les actes de langage et la lecture et la compréhension. Donc on va commencer par la communication et actes de langage. La première question, observe les images et donne à tes camarades des informations sur ce qu'elles représentent. Donc bien sûr, ce sont des robots. Donc on va donner des informations sur les robots. هنا كنشوفوا في هذه ليماج هذا c'est un robot industriel. هذا c'est un robot دوميستيك يعني كيساعد في الأعمال المنزلية. وهنايا لي روبو شيرورجيكو. دونك بالنسبة دونك غنعطيو دي زانفورماسيون على هاد لي روبو هادو. بالنسبة لي روبو اندستريال هما لي روبو اللي كيتستعملوا في المصانع. باغ اكزومبل لا فابريكاسيون ديال les voitures, donc tout ce qui est عنده علاقة بالصناعة. Donc les robots industriels sont les premiers à avoir été produits. Donc أول les robots تصنعوا كانوا pour l'industrie. وشنو الهدف من هذا الشيء؟ كانت الهدف منه هو الرفع ديال لا برودكتيفيتي، يعني الإنتاجية في المصانع خصها تزيد، زائد لا بريسيزيون، زائد أنه les robots يعني ils travaillent 24 sur 24. Donc en grand nombre. Donc ils se trouvent plus particulièrement sur les chaînes de montage يعني كيكونوا خاصة في التركيب. Et le plus souvent dans l'industrie automobile وخاصة بالنسبة للصناعة نتاع السيارات ووسائل النقل. Il existe des robots soudeurs. كاين des robots اللي كيديروا السودور، وكاين اللي كيديروا لا ديموليسيون، كاين اللي كيديروا النيتواياج، وكيديروا لومبالاج ولا سيرفيونس. دونك هنايا هادو بالنسبة لي روبو اندستريال. كاين عندنا لي روبو شيرورجيكو، يعني اللي كيساعدوا الأطباء في العمليات الجراحية. il fonctionne هاد لي روبو هادو il fonctionne soit par bras mécaniques reliés par un ordinateur، إما كيكون داكشي assisté par ordinateur، يعني l'ordinateur به كيتحكموا في داك لو روبو باش يدير خدمته، soit par bras articulés dirigés par le chirurgien، ولا كيكون داك لو chirurgien الطبيب هو اللي كيعطيهم داك لي موفمون دون لي موفمون sont reproduits en même temps، يعني كيديروا نفس داكشي اللي يديروا داك لو chirurgien. دونك عندنا ايضا لي روبو دوميستيك. لي روبو دوميستيك بحال هذاك لو روبو اللي شاد لاسبيراتور. دونك هاد لي روبو هادو ils peuvent accomplir des multiples tâches، كيمكن يديروا بزاف ديال لي طاش، بزاف د المهمات في الدار، ou bien simplement pour la divertissement. le divertissement يعني كيمكن يكون غير فقط للتسلية واللعب معهم etc. Donc l'image montre un robot qui peut nous donner ou là nous aide, donc qui peut nous aider dans les tâches ménagères، يعني كيمكن يساعدنا في الأشغال المنزلية. donc voilà بالنسبة les informations. نتا خذ لانفورماسيون اللي بغيتي من خلال هذا الشيء. دونك بزاف ديال لي زانفورماسيون كاينين هنا. دونك نشوفوا لا دوزيام كيسيون. observe l'image, exprime à ton point de vue devant tes camarades et défends-le. اذا هنايا هاد لي زيماج هما دونك هنا ليماج ديال لو روبو شيروجيان، ولكن انا جي بارلي ديال لي روبو اون جينيرال. دونك انا تكلمت على لي روبو اون جينيرال، دافعت على انه لي روبو عندهم بزاف ديال لي زافونتاج. دونك هادشي اللي خديت انا في هذا النص. بغيتي تدافع فقط على لو روبو شيروجيان سي بون. دونك
qu'est-ce qu'on va dire? Donc, malgré que les robots remplacent la main-d'œuvre, يعني واخا أنه هاد les robots qui remplacent اليد العاملة. Et cela augmente le taux de chômage. إذن هنايا بديت بواحد المقدمة، يعني كنقول بصح راه هما لي روبو يعني هما اللي خلاو لو نومبر ديال لو شوماج تزاد، حيت كيديروا لي طاش داكشي اللي يديروه 3 د الناس مثلا في 24 ساعة يقدر يديروا روبو واحد. دونك وهذا بيان سور خلق واحد التسريح ديال العمال في الشركات اتسيتيرا. ولهذا واخا هكاك بوغ موا، اذا هنا غادي نجي وغادي ندافع على لي روبو. بوغ موا راه حنا ديجا شفنا لا ميثود باش كنديروا ان تكست ارغيمونطاتيف، كنبداو كنقولوا بوغ موا سي اون تكنولوجي تري امبورطونط. اذا بالنسبه ليا هي واحد لا تكنولوجي مهمه. وهنا كنبدا نجيب دي زارغيمون. دونك لارغيمون الاول انا بديت بكار، يعني كنعطي لارغيمون الاول لي روبو ترافاي بلو فيت. دونك لي روبو كيخدموا بسرعه اي بلو بريسيزيمون كان نوم، كيخدموا بسرعه وبدقه عاليه اكثر من الانسان. ثم ensuite لارغيمون الثاني ils n'ont jamais besoin d'une pause. ما محتاجينش هما لا بوز كافي ولا الراحه ولا يمشي يروحوا، ني دو فاكونس ما يحتاجوش كذلك لي فاكونس، ما يحتاجوش العطله. فوالا ها لارغيمون الثاني. ثم لو تروازيام ارغيمون غادي نختموا بأونفان. شنو غادي نقولوا؟ ils ne font pas de la grève، ما كيديروش الاضراب، et ils ne sont jamais malades، وكذلك ما كيمرضوش كما هو الشأن بالنسبه للانسان. دونك هذا هو علاش les robots ils sont très importants. c'est une technologie qui est très importante malgré كما قلنا انهم كي يرومبلاسيو لي جون في لاندستري، كي ياثروا على يعني على البطاله، كي يزيدوا من العدد ديال البطاليين. دونك غادي نمشيو لا ليكتور. دونك عندنا ان تكست لي زافونتاج دو لا تكنولوجي موديرن. إذن إيجابيات ومزايا التكنولوجيا العصرية. L'évolution de la technologie moderne a changé notre façon de vivre. إذن التطور ديال التكنولوجيا العصرية غير طريقة الحياة عندنا. En effet, grâce à la science. إذن بفضل العلوم. La technologie moderne a évolué très rapidement. التكنولوجيا العصرية تطورت بسرعة. يعني هنا بغاو يقولوا لنا بأن العلم كان أسبق، هو اللي سابق. يعني جا العلم، جا العلوم، عاد جات من بعدها لا تكنولوجي. Durant ces dernières années، خلال السنوات الماضية، et apporté a apporté des changements dans notre vie. ولهذا قدموا واحد شويه ديال التغيير في الحياه ديالنا. دي شونجمون بينيفيك، دي شونجمون يعني تغييرات صراحه مفيده. quels sont les avantages que présente la technologie moderne. اذا دابا صاحب النص يتساءل شنو هي المزايا والايجابيات التي قدمتها التكنولوجيا العصريه. Donc l'évolution de la technologie a été bénéfique à l'homme. إذن التطور ديال التكنولوجيا كان مفيدا بالنسبة للإنسان pour plusieurs raisons. إذن وذلك للأسباب التالية. هنا صاحب النص بغى يعطينا دي زارغيمون. لاحظتوا غادي يبدا بدابور. دونك دابور il facilite notre vie. إذن في البداية أولا أنها كتسهل لنا الحياة. En mettant à notre disposition différents appareils. إذن قدمت لنا وتحت لنا واحد المختلف ديال les appareils qui nous aident dans notre travail. يعني واحد المجموعة ديال الأجهزة اللي ساعدتنا في الحياة. Ils nous font gagner du temps. وكذلك هاد les appareils خلاونا نربحوا الوقت ديالنا précieux ثمين. dans nos loisirs.
كذلك في الهوايات ديالنا، كذلك في لا ليكتور ديالنا والتعلم نتاعنا لابرونتيساج. دونك هذا لارغيومون الاول. لارغيومون الثاني دو بلوس، دونك صاحب النص غادي يزيد وغادي يزيد يقنعنا. De plus, des inventions incroyables représentent des progrès majeurs. كذلك هناك اختراعات يعني غير متوقعة. représente des progrès، كذلك كتبين التطورات الكبيرة. par exemple هنا غادي يقنعنا بدي زيكزامبل، حتى لو تكست ارغيمونتاتيف كيمكن نديرو فيه دي زيكزامبل على اساس ندافعوا على لو بوين دو في ديالنا. par exemple dans le domaine médical، في المجال الطبي، des appareils médicaux، إذن أجهزة صحية طبية مودرن ont sauvé des millions de malades. إذن هاد الأجهزة الطبية نقدت الملايين من الناس. et ont aidé à combattre des virus et des bactéries. إذن كذلك هاد لا تكنولوجي ساعدت على الانتاج ديال واحد المجموعه ديال لي زاباغاي ومجموعه ديال الادويه اللي قتلت لي فيروس وقتلت البكتيريا. دو ميم كذلك لانفونسيون دو لورديناتور، دونك هنا غادي يتم الحديث على الحاسوب كذلك. دونك لانفونسيون الاختراع ديال الحاسوب، لانفونسيون دو لورديناتور a marqué une évolution très importante، يعني كذلك سجل واحد التطور مهم جدا دو لا تكنولوجي للتكنولوجيا. car cette machine peut supporter des heures de travail interminables. دونك هاد الجهاز اللي هو الحاسوب كيمكن يتحمل ساعات ديال العمل غير منتهية. puis la technologie moderne est notre fenêtre vers le monde extérieur. كذلك ان هذه التكنولوجيا هي نافذه ديالنا فير ليكستيريور، يعني كانت نافذه طلينا منها على العالم الخارجي، حيث اننا كان العالم بطبيعه الحال كان ما كانش فيه تواصل بين الناس عبر العالم، وما كناش كنعرفوا الثقافات الاخرى، ما كنعرفوش البلدان الاخرى، ولكن باستعمال الحاسوب والتكنولوجيا استطعنا اننا نطلعوا على العالم الخارجي. Donc, la première question, quel est le titre du texte? Donc, le titre du texte, c'est les avantages de la technologie moderne. Donc, la technologie, donc, je vais dire les avantages de la technologie moderne. La deuxième question, grâce à quoi la technologie moderne a-t-elle évolué? Grâce à la science. كانت السيونس العلوم هي اللي خرجت لنا هاد لا تكنولوجي. اذا الاصل راه هي العلوم، والعلوم العلماء بطبيعه الحال باش تطورت العلوم بطبيعه الحال بدات كتبان هاد لا تكنولوجي. كابورتي لا تكنولوجي مودرن ا نوتر في. دونك شنو قدمات لا تكنولوجي؟ بيان سور la technologie a mis à notre disposition différents appareils qui nous aident. إذا قدمت لنا بزاف ديال الأجهزة التكنولوجيا التي ساعدتنا وسهلت علينا الحياة. En quoi l'évolution de la technologie a-t-elle été bénéfique à l'homme? Donc, elle était bénéfique, il a facilité la vie. Il facilite notre vie. إذا سهلت علينا الحياة. Quel domaine citons dans le texte? إذا شنو هو الدومين اللي تحدث عليه صاحب النص؟ إذا تحدث على لو دومين ميديكال، إذا ركز على المجال الطبي، حيث أن باستعمال هاد لا تكنولوجي يعني عاشوا نقدنا الحياة ديال العديد من الناس. لا ديرنيير كيسيون، كيل اكزامبل دونتون؟ إذا شنو هو ليكزامبل اللي عطانا؟ دونك ليكزامبل هو هذا: les appareils médicaux modernes ont sauvé des millions de malades et ont aidé à combattre des virus et des bactéries. إذن من خلال هذه لا تكنولوجي ميديكال إذا استطعنا أننا نقضيو على البكتيريات وعلى الفيروسات، وكذلك نقضوا حياة الملايين من الناس. إذن هذا كل ما يتعلق بهذه الحصة هذه ديال ليفالياسيون
mes apprentissages de français 6e année primaire.